أسأل الله العلي العظيم في هذا اليوم الكريم أن يبارك لنا ولكم، وأن يجعلنا من أهل الخير ومن أهل الجنة، وأن يعتقنا من النار يا أرحم الراحمين، ويسكننا الفردوس الأعلى من الجنة. أمطار المدينة المنورة اليوم الاثنين 5 رمضان 1439، الحرم النبوي الشريف، مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم. الله يجعلها أمطار خير وبركة، ويعم بنفعها البلاد والعباد، وأن يغفر لنا ويرحمنا يا أرحم الراحمين. لا كريم.